تخيل أنك تمشي في الجنة فترى أبو بكر الصديق رضي الله عنه فتسلم عليه وتقبل رأسه فيقول لك: هذا عمر، أما الذي بجانبي فهو علي، أما الذي يجلس عند الشجرة فهو خالد سيف الله المسلول. فتخبره برقة: يا سيدي، أين حبيبي يا رسول الله؟ فيخبرك فيقول: إنه عند نهر الكوثر، اذهب إليه فإنه ينتظر. فتذهب إلى رسول الله ذلك الحبيب الذي طال شوقنا إليه، فتذهب إليه وتقبل يديه الشريفتين فيقول لك: أنت فلان بن فلان. فتقول له: يا حبيبي يا رسول الله، كيف عرفت اسمي؟ فيقول لك: كانت صلاتك علي تصلني، تعال لأسقيك شربة ماء. فتشرب من يديه الشريفتين شربة ماء لا تظمأ بعدها أبدا. فجأة ونحن في الجنة إن شاء الله تأتي الملائكة فتنادي في طرقات الجنة: يا أهل الجنة، إن الله يستزيركم فهلموا إلى زيارة الرحمن. الله أكبر، تخيل الله سبحانه وتعالى يدعونا لزيارته. الرسول صلى الله عليه وسلم يخبرنا بأننا عندما نخرج سنلتقي أمام قصورنا بالنجائب. النجائب هي ركوب خلقها الله سبحانه وتعالى لأهل الجنة ليركبوها وهم ذاهبون إليه، فنركب النجائب ونصل إلى المكان الذي سنلقى فيه الرحمن عز وجل. فجأة نسمع صوتا عذبا ينادي: يا أهل الجنة سلام عليكم. فنرد جميعا على صوت واحد: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. فيقول الله عز وجل: يا أهل الجنة هل رضيتم؟ فنقول: ربنا كيف لا نرضى وقد غفرت ذنوبنا وأدخلتنا الجنة. فيقول الله عز وجل: يا أهل الجنة هل رضيتم؟ فنقول: ربنا كيف لا نرضى وقد غفرت ذنوبنا وأدخلتنا الجنة. فيقول الله عز وجل: يا أهل الجنة اسألوني ما شئتم. فنقول: رب ارض عنا. فيقول الله عز وجل: يا أهل الجنة لو لم أرض عنكم لما أدخلتكم جنتي، اسألوني شيئا آخر. فنجتمع جميعا على دعاء واحد: ربنا أرنا وجهك الكريم ننظر إليه. فيكشف الحجاب الذي بيننا وبين الله سبحانه وتعالى، فما أعطينا لذة أحب إلينا كلذة النظر إلى وجه الله الكريم. فاللهم ارزقنا جنتك واجعلنا من عتقائك من النار، اللهم آمين.